السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في مطبخي. فن الطبخ هي تدابير منى المنزلية. اليوم راح نشوفوا نوتر فاسون نتاع لا بوري او غراتان بطاطا. رايحة نشوفوا بطريقة يعني جد سهلة وبسيطة بصح رائعة رائعة رائعة، يعني بشكل عصري، شكل يعني متحوف تاع الغراتان. رايحين نشوفوا توت مع بعضنا يعني الكيفية تاع التحضير. اذا هنا كيما رانا نشوفوا البطاطا اللي قلنا 500 غرام ولا 300، المهم حبيبات بطاطا اللي عندك نغليهم في الماء حتى يطيبوا، يعني حتى البطاطا تحسيها باللي راهي طابت. انا اللهن طيبتها مع شويه ملح، دونك ما كان لها نزيد الملح من بعد نضيفها ولا. بون كيما رانا نشوفوا هاي ليك البطاطا اللي كانت طابت في الماء نورمال، في الماء يغلي. نسحق فيها صفر بيضاء، هنا 50 غرام تاع جبن طري او اي جبن تختاريه، 30 غرام زبدة او مارغرين ولا زيرب دو بروفونس. فوالا نفوتوا الان طريقة التحضير. بيان سور هذيك باش نهرمش فيها البطاطا. بون كيما رانا نشوفوا نحط كافة الكمية تاع البطاطا تاعنا باش نهرمشها بيان سور، باش نرجعها كوم اون بوري. فوالا دونك نهرمشها كامل او نهرسها كامل بيان سور حتى تولي عندي تتشكل عندي عصيدة. يعني هذه الكيفية سهلة سهلة و en même temps بنينة بزاف بزاف، وما تديش منك وقت. حتى كي تجي يعني باغ اكزومبل العشية ولا العبد يدخل متأخر ولا 5 طيب، يعني فراكسيون سكوند ما تطلبش بزاف الوقت، ومام بزاف ما تطلبش بزاف المقادير ولا المعطيات. ولا اللي عندك بطاطا شوية جبن شوية زبدة صفر بيضة. ومن بعد في المرحلة الثانية راح نديرو ثاني لو بولي، يعني ميم با يعني اون غروند كونتيتي. دونك هنايا راح نضيف بيان سور الزبدة. هنا لاحظي ما درتش يعني اختي العزيزة ما درتش الفلفل الكحل، انا ما نشتيش. دونك في بلاصة الفلفل الكحل جو بريفير لي زيرب دو بروفونس ينكهو اون ميم طون ما يضروش في المعدة، باسكو الفلفل الكحل شوية يضر شوية سورتو اللي عندهم لي بروبليم ديستوما هادو يضر شويه. دونك زدت اضفت هذاك الصفر البيضاء لي زيرب بيان سور دو بروفونس كيما رانا نشوفو. بون عفوا هنايا لكان شويه تسمى لا بوزيسيون تاعها ما قلتهاش مليح. دونك راني في بلاصه ما يعني ماكمش رايحين تشوفوا خواتاتي، راني نشرح لكم ان شاء الله. دونك هنايا في لي ريسيبيون تاعنا كيما رانا نشوفو هرمشنا هذيك البطاطا، زدنا لها الصفر تاع البيضاء بشويه لي زيرب دو بروفونس. دركا راح نزيد لها هذيك الكميه تاع لو فروماج، لو فروماج بلون ولا فروماج تارتيني ولا كيما بغيتي، دي بورسيون ثاني يصلحو. فوالا ونخلط مليح، يعني ميم لا تيكستور راح تجي كوم ان سوفلي en même temps، يعني une autre façon يعني باش نديرو بيها لا بوري تاعنا ولا ان غراتان على بوم دو تير من اروع ما يكون. ها كي تشوفي في الهشاشة نتاعها تعرف لي كوم اون موس. فوالا هذاك الطرف اللي خليته بيان سور تاع الزبدة راني ندهن فيه المول اللي راح يدخل للفور. وهنا اون 5 هاكي تشوفي يعني كيفية ما تستاهلش منا طول، حتى الوقت ما تديش الوقت. هنا راني ندير في بيان سور نساعدو في روحي بالفارين باش نقدر نلمد هذيك
الكورية نتاع البطاطا، لابول هذيك تاع لا بوم دو تير. فوالا نحطها دي بول كيما رانا نشوفو، ومن بعد رايحين نشوفو بشويه بشويه الكيفيه كيفاش تكمل. فوالا راني بنفس الطريقه نخدم كيما هك بنفس الطريقه حتى نكمل. فوالا اذا كيما رانا نشوفو. فوالا هكذا حتى نكمل لا كونتيتي تاع البطاطا كامل اللي بقات لي. فوالا فوالا كيما رانا نشوفو. يعني كيفية رائعة رائعة. نخرجوا شوية على تسمى لا فاصون تاع لا بوري، يعني بلا فاصون كلاسيك وكامل. نديرو اون اوتر فاصون شوية عصرية، لمسة عصرية. اذا بعد ما كملت هذوك الحبيبات كامل تاع البطاطا، عندك هنا باغ اكزومبل اناء، ولا عندك غرفية، ولا عندك ان فون تاع ان فيغ، يعني اللي يكون مساعدك تنجمي تفتحي بيه ان فون في كل كورية نتاع البطاطا. بيان سور باش نحط فيها من بعد تاع لي بول نتاع لو بولي بلون. بيان سور لو بولي اللي باغ اكزومبل اللي عندك لي كويس، و بيان تسمى لو بلون بولي، يعني صدر ولا يعني كيما تحبي هنايا. فوالا كيما رانا نشوفو هذه تسمى المرحلة الأولى. نفوتو درك المرحلة الثانية اللي راح نشوفو فيها هنا باللي جي اشي هذا لو بلون دو بولي تاعي، لي كويس لي زيسكالوب ولا وش عندك نتيا. راح نضيف لها الفرماج، 100 غرام فرماج رابي كيما بغيتي، 100 غرام المهم عينك ميزانك. بيان سور راح نحط فيها كافة لي زيرب. هنا راح نحط الكاري، راح نحط الثوم بودر، راح نحط الكركمة، نحط شوية زنجبيل، يعني شوية منكهات نتاع الدجاج. فوالا دونك في هذاك لو بول واش كاين قلنا ان بلون دو بولي واحد 300 غرام هكاك، 300 غرام نتاع ابيض الدجاج. زيدي كيما نقولوا سيزلي عليها نص حبيبه كيما راكي تشوفي فيا تاع البصل. فوالا فوالا وتحبي ترققيه اكثر من هكا با دو بروبليم. دونك نص حبيبه تاع البصل مع هذوك 300 غرام تاع لو بولي بلون كيما رانا نشوفو. راح نضيفهم كامل لهذاك اللحم تاع الدجاج اللي كنت عشيتو، ونضيف لهم بيان سور كمية تاع الفرماج، ونخلي شوية باش من بعد نديرو على وجه لو غراتان ولا لا بوري نتاعي. نبدا الان في اضافه المنكهات. هذا راهو الكاري. دونك الكاري باسكو الكاري نعرفو بزاف يمشي مع لو بلون دو بولي، يمشي بزاف معاه. هنا ثاني حطيت شويه نتاع الثوم، بودرة الثوم. وهنايا كيما راكي تشوفي شويه زنجبيل. دونك المنكهات اللي تمشي كامل مع الدجاج. وهنا بيان سور منكه الدجاج كيما رانا نشوفو. فوالا شويه الملح بيان سور ما ننساوش. انا قبيلت ما حطيتش الملح في البطاطا باسكو ديجا غليتها بعدا مع الملح، يعني كي جيت نغليها غليتها مع الملح. نخلط هنا جميع المقادير تاعنا اللي هي متكونه، نزيدو نذكرو متكونه من ابيض الدجاج ولا لي كويس اللي حبيتي نتيا
من طرف الدجاج، ولا نزيد لهم المنكهات اللي تعرفيها كامل، الكاري، الكركم، الزنجبيل، الملح، كامل، وشويه مبشور الجبن كيما رانا شفنا، واحد 100 غرام 80 غرام هكذاك. فوالا، ونخلط كافة المقادير باش نبعد نحاول نكونها ثاني كويرات، ونحطها فوق لو فاسوناج اللي درتو فوق الحبيبات نتاع البطاطا. كيما راكي تشوفي هنا ساعدت روحي ثاني بمغرفة اللي نهزو بها لاكلاص باسكو تساعدني بزاف. ونحط كل حبيبة تاع بطاطا نحط فيها يعني لو بولي مهرشم، و يعني واش نقول لك، واحد لا فاصون هايله هايله هايله، فاصون يعني جديده تاع، شوفي يعني مام الشكل تاعها حيجيك رائع، حيجي شكل رائع يعني في الشكل وفي المذاق. الوغ لا البنه تاعها روعه روعه، يعني جربيها فعلا كي تكوني هكا محشوره في الوقت ولا ما عندكش وقت، ولا راكي يعني كيما نقولوا تفرج عليك. فوالا، دونك هكذا حتى نكمل لا كونتيتي اللي عندي تاع الدجاج كامل، الدجاج هذاك المرحي. فوالا، فوالا، بشويه بشويه حتى نكمل كامل. فوالا، كافة المقادير كملتها، كملت نورمالمون دركا راهو واجد باش يدخل للفرن. فوالا، شوفي يعني هايل هايل، مام الشكل تاعو روعه روعه روعه، البنه يعني ما نقولكش روعه. هنا هذه لمسه يعني فاكولتاتيف، تحبي تحطيها ما تحطيهاش. انا فوق كل حبه نتاع، فوق كل كويره نتاع اللحم نتاع الدجاج راح نلوح لو سلايز هذاك، تسمى الفرماج هذاك، هذه يعني الحق اون ايتاب فاكولتاتيف، تحبي تحطي تحبي لا كيما يظهر لك. فوالا، انا قسمت اون دو الحبه باش يعني تجيني سوا سوا، تحبي تحطيها تحبي ما تحطيش، يعني ماشي لازم. فوالا، اذا هنايا ها هي الشكل الاخير كي خرجت من الفرن، يعني هاكي كيما راكي تشوفي. زدت لها هذاك الجبن المبشور اللي كنت خليته ديجا من قبل باش نزيد للوش تاع لو غراتان تاعي، يعني كيفيه هايله هايله هايله، يعني تاكليها ما تشبعيهاش. هذا يا خواتاتي لا فيديو تاع نهار اليوم، كانت قراطة عصري. درك راني راح ندير لها شويه المعدنوس. نتمنى هذا لا فيديو نالت اعجابك سيداتي واخواتي. اذا عجبتكم اشتركوا معايا في القناه، ويعني حطوا لي يعني اللايكات بزاف، وان شاء الله اللي ما اشتركتش تشترك معنا، وان شاء الله الى فيديو واحد اخر. ربي يهنينا وربي لاقينا كما يقولوا في ساعة الخير وساعة الهنا. ان شاء الله يا ربي ديما نفيدو ونستفيدو من بعضنا ان شاء الله، وربي ان شاء الله يعيننا ويعيننا جميع. الى ان شاء الله فيديو واحد اخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.